عندنا بعد كده في مفصل مطلق عليه كلمة الني جوينت. تاني مفصل موجود عندنا اسمه الني جوينت. الني جوينت ده مفصل التايب بتاعه ساينوفيال هنج. ما نقدرش نقول هنج طبعا، كلمة هنج دي عيب أوي إن احنا نقولها، ممكن نقول موديفايد هنج. موديفايد هنج ليه؟ هنج علشان بيسمح بالفليكشن واكستنشن، موديفايد علشان في روتيشن بتحصل فيه روتيشن وهو عامل ليه فليكشن ميديال ولاترال روتيشن، وديورنج اكستنشن في روتيشن اسمها لوكينج وان لوكينج، يعني في روتيشن والواحد عامل فليكشن وفي روتيشن في نهايه الاكستنشن. اللي في نهايه الاكستنشن اسمها لوكينج وفكها ان لوكينج، وفي روتيشن والواحد كويس عامل فليكشن، عشان كده هو مش هنج، هو موديفايد هنج. الارتكيوليشن، البوني ارتكيوليشن اللي موجودين عندنا ارتكيوليشنز. عندنا عظمة الفيمر. لو جاي ببص على عظمة الفيمر الاقي عندي تو كوندايلز اوف ذا فيمر. التو كوندايلز اوف ذا فيمر من قدام الاقي في عندي باتيلر سيرفيس اهو، شايفين؟ ومن ورا لو كنت جاي ببص اهو الاقي في عندي تو كوندايلز، الديماركيشن ما بينهم واضح جدا اهو موجود ورا. يبقى عندنا هنا في الفيمر كوندايلز زائد باتيلار سيرفيس. السيرفيس بتاع الباتيلا ده اسمه باتيلار سيرفيس. ده في عظمة الفيمر. تدخل في الارتكيوليشن التibia اللي هي الكوندايلز بتاعت التibia اهو. الفيبيلا has no role in the joint. الجوينت ده الفيبيلا has no role، يبقى عندنا الكوندايلز اوف tibia. وتدخل في الارتكيوليشن عظمة الباتيلا، عاملة ارتكيوليشن عاملة ارتكيوليشن بلين. يبقى عندنا البوستيريور سيرفيس بتاعت الباتيلا، يبقى عندي الفيمر، يبقى الكوندايل بتاعت الفيمر الباتيلا سيرفيس، الكوندايلز بتاعت التibia وعظمة الباتيلا، يبقى ده الارتكيوليشن. الكبسول أهم حاجة، الكبسول ده deficient anteriorly، مفيش كبسول عندي anterior deficient، وريبليس بثلاث حاجات. يبقى anteriorly replace بثلاث حاجات. ايه؟ التندون بتاع الكوادريسبس فيمورس، والباتيلا، والليجامنتم باتيلي. لو انا كنت جاي ببص على الليجامنتس بتاعت المفصل ده بلاقي في عندي تو تايبس اوف ليجامنت، انترا واكسترا. يبقى الليجامنتس بتاعتي عندي انترا اكسترا. يبقى الليجامنتس اوف ني جوينت عندنا اكسترا كابسولار، ومن جوه انترا كابسولار، يبقى عندي اكسترا كابسولار وانترا كابسولار. الاكسترا كابسولار اللي هم موجودين all through، يعني من قدام ومن الجناب ومن ورا. الاصل من الجناب طبعا، لكن من قدام ومن ورا باردك موجودين. ادي المفصل بتاعه، الاقي اول ليجامنتس والمنطقيه. ليجامنت موجود من قدام اكيد طبعا كلكم عرفتوا، اللي هي ليجامنتم باتيلي، دي عظمه الباتيلا. من الايبكس اوف ذا باتيلا بيطلع عندي ليجامنت اسمه ليجامنتم باتيلي، بيوصل لغايه التشيبروستي اللي اسمها التيبيال تشيبروستي. في الحقيقه هو مش ليجامنت حقيقي، ده جزء من الكوادريسبس فيمورس، والليجامنت ده جزء من التندون بتاع الكوادريسبس فيمورس. وعظمة الباتيلا دي بيعتبروها سيسامويد بون، يعني بون ديفلوبد في التندون بتاعت العضلة. يبقى أول ليجامنت موجود من قدام اسمه ليجامنتم باتيلي. وهتلاقي عندي من الجنبين تو كولاترال ليجامنت، fibular collateral ligament cord like structure
ده بيبقى طالع من اللاترال ايبيكوندايل لغايه الهيد والستايلويد بروسيس اوف ذا فيبيولا، اسمه فيبيولار كولاترال ليجامنت من اللاترال ايبيكوندايل لغايه ما بيوصل للهيد والستايلويد بروسيس اوف ذا فيبيولا، هيد اند ستايلويد بروسيس اوف فيبيولا. والليجامنت اللي موجود ناحيه الميديال ده هنحاول بقى نرسمه لوحده علشان تبقى واضح، اسمه ميديال كولاترال ليجامنت ده او تيبيال كولاترال ليجامنت اللي هو ده. الليجامنت ده ان شورت مكون من جزئين، جزء سوبرفيشال وجزء ديب. يبقى مكون من سوبرفيشال وديب بارت اسمه تيبيال كولاترال ليجامنت او اسمه ميديال كولاترال ليجامنت. يبقى ده اسمه تيبيال كولاترال. الجزئين كانوا طالعين من الايبيكوندايل، من الميديال ايبيكوندايل. واحد وصل لغايه الابر بارت اوف ميديال سيرفيس اوف شافت اوف ذا تيبيا زي الاس جي اس، والتاني وصل لغايه الميديال كوندايل بتاعت التيبيا. يبقى واحد وصل لغايه الشافت والتاني وصل لغايه الميديال كوندايل، يبقى اسمه تيبيال كولاترال ليجامنت. ده اسمه فيبيولار كولاترال ليجامنت، ده اسمه ليجامنت امباتيلي. لكن الليجامنت اللي موجود لورا اكيد اسميه posterior oblique popliteal ligament. ساعات يسموه oblique popliteal ligament حاف كده وخلاص. يبقى الليجامنت اللي موجود ورا اسمه posterior oblique popliteal ligament. البوستيريور oblique popliteal ligament ده جاي من الانسرشن اوف سيمي ممبرينوزس، العدد بتاع سيمي ممبرينوزس ماسك حاجه، وبعدين يروح ماشي اوبليك كده ورا المفصل مايل يوصل لغايه اللاترال ايبيكوندايل، فهو ماشي اوبليك، بيسموه posterior oblique popliteal ligament. يبقى الليجامنت رقم 4 اسمه posterior oblique popliteal ligament. كده يبقى احنا قلنا 4 ليجامنت، ادي 1 2 ودي 3 وادي الرابع اسمه posterior oblique، وممكن oblique من غير posterior popliteal لأنه موجود في البوبليتيال فوسا. ده extension of insertion of semimembranosus، يبقى جاي من الاكستنشن بتاع semimembranosus الليجامنت اللي اسمه posterior oblique popliteal. الانتراكابسولار ليجامنت الموجودين عندي هما الكروشيت. الكروشيت ليجامنت دول عندي anterior كروشيت ليجامنت و posterior كروشيت ليجامنت. يبقى anterior كروشيت ليجامنت و posterior كروشيت ليجامنت، ACL و BCL، anterior كروشيت و posterior كروشيت ليجامنت. الكروشيت ليجامنت اتسموا كده ليه؟ لأن لو بصيت على سايد فيو ألاقي إن هم عاملين زي ما يكون كروشيت، عامل زي ما يكون صليب. اتسموا anterior و posterior ليه؟ الانتيريور اتاتشد للانتيريور intercondylar area والبوستيريور اتاتشد للبوستيريور intercondylar area of the tibia. يبقى كلمة anterior و posterior according to their name of tibia. يبقى لو احنا حطينا كده دي عظمة التibia اهي، واجي الكوندايلز بتاعت التibia، الحتة اللي موجودة في النص دي اسمها intercondylar area، بنقسمها anterior و posterior. يبقى عندنا anterior و posterior cruciate according to their attachment to tibia. رايحين فين الكروشيت ليجامنت؟ رايحين يوصلوا لغاية الانر سيرفيس اوف كوندايل اوف فيمر. يبقى رايحين يوصلوا لغاية الانر سيرفيس اوف الكوندايل اوف ذا فيمر. بيوصلوا ازاي؟ ان شورت كالاتي: الانتيريور كروشيت طالع من الانتيريور انتركوندايلر اريا وواصل لغاية الانر سيرفيس اوف لاترال كوندايل اهو. البوستيريور كروشيت طالع من البوستيريور انتركوندايلر اريا وجاي يوصل لغاية الانر سيرفيس اوف ميديال كوندايل. يبقى واحد وصل لغاية الانر سيرفيس على اللاترال كوندايل، واحد يوصل لغاية الانر سيرفيس على الميديال كوندايل. يبقى تسموا anterior posterior according to their attachment to tibia.
ال ACL طلع من الانتيريور انتركوندايلر اريا وصل لغايه الانر سيرفيس اوف لاترال كوندايل. البوستيريور كروشيت ليجامنت طلع من البوستيريور انتركوندايلر اريا ووصل للانر سيرفيس اوف ميديال كوندايل. يبقى ده ال ACL والبي سي ال. ال ACL يبقى زي اسمه anterior يبقى tibia، يبقى طالع من ال anterior intercondylar area of tibia لغاية فين؟ لغاية ال inner surface of lateral condyle of humerus. البي سي ال اللي هو posterior cruciate ligament، يبقى الأورجن بتاعها كان طالع من البوستيريور intercondylar area بعد الأوفتيبيا لغاية ال inner surface of medial condyle. of femur طبعا. ال ACL ال anterior cruciate ligament stretched في ال hyper extension، stretched في ال extension of knee joint prevent anterior dislocation of the tibia. The posterior cruciate ligament stretched في ال flexion prevent hyperflexion prevent posterior dislocation of the tibia. يبقى هنا الليجامنت دي بتدي anterior posterior stability. الانتيريور كروشيت ليجامنت stretched في الاكستنشن prevent hyper extension prevent anterior dislocation of the tibia. البوستيريور كروشيت ليجامنت stretched في الفليكشن prevent hyperflexion prevent posterior dislocation of the tibia. يبقى الكروشيت ليجامنتس ربنا خلقها عشان تدي انتر بوستيريور ستابيليتي اوف ذا جوينت. عندنا بعد كده في المفصل ده ما نقدرش نسيب المنطقه قبل ما نتكلم على موضوع اسمه مينيسكاي. ايه مينيسكاي ده؟ لو انا جيت ابص كده على الابر اند بتاعت التibia، نسميها كده دي الابر اند بتاعت التibia اهي، وده مكان التibia التيوبراستي. بعمل كده علشان اعرف انتيريور من بوستيريور طبعا. ادي الكوندايل بتاعت التibia ميديال ولاترال كوندايل، ما بينهم انتركوندايلر اريا فيها امنس اسمها انتركوندايلر امنس، الحته دي اسمها انتيريور انتركوندايلر اريا ودي اسمها بوستيريور انتركوندايلر اريا. فوق اللاترال كوندايل الاقي في عندي منسكس فايبرو كارتلج كده عامل زي ما يكون هلال الشكل اسمه اللاترال مينيسكس. اللاترال مينيسكس عامل زي ما يكون او شيب لايك مقفوله، عامل زي ما يكون او شيب لايك اتجد للانتيريور انتركوندايلر اريا يلف اتجد للبوستيريور انتركوندايلر اريا. بينما الميديال مينيسكس عامل زي ما يكون زي حرف السي شيب مفتوح شويتين. ده بطلق عليه كلمة ميديال مينيسكس، عامل كده مفتوح اتجه للانتيريور انتركوندايلر اريا من قدام يلف يمسك البوستيريور انتركوندايلر اريا من ورا. والكروشيت دايما يبقى ورا الميديال مينيسكس، يعني الكروشيت هنا والكروشيت هنا. يبقى عندنا هنا ده الميديال مينيسكس، وده اللاترال مينيسكس. الميديال مينيسكس ده كده anterior، يبقى ده اسمه anterior horn. الانتيريور هورنز بتاعت البوست مينيسكاي ماسكين في الانتيريور انتركوندايلر اريا اوف تibia. اما البوستيريور هورنز بتاعت البوست مينيسكاي، بوستيريور هورنز ماسكين فين؟ ماسكين في البوستيريور
انتركوندايلر اريا. ورا الميديال منسكس يبقى الاتاتشمنت بتاع الانتيريور كروشيت ليجامنت. هنا ورا الميديال منسكس اتاتشمنت للبوستيريور كروشيت ليجامنت. يبقى ده ترتيبهم من قدام ومن ورا. المنسكاية ربنا خلقها علشان تزود الكونكافيتي بتاعت الابر سيرفيس اوف ذا تيبيا، وعشان تسمح بالروتيتري موفمنت، لانهم بيقسموا المفصل انتو ابر كومبارتمنت ولور كومبارتمنت. الابر كومبارتمنت بتتم فيه الهنج موفمنت، واللور كومبارتمنت بتتم فيه الروتيتري موفمنت. لو جاي ببص على الجناب كده الاقي الميديال منسكس ماسك في الكبسول بتاع المفصل، وماسك في الليجمنت اللي اسمه التيبيال كولاترال ليجمنت. يبقى الميديال منسكس فيكست اتاتشد لحاجتين، تو كبسول اند تو ميديال اللي هو التيبيال يعني كولاترال ليجمنت. لكن اللاترال منسكس تلاقيه مفصول عن الكبسول، يبقى مفصول عن الكبسول ومفصول عن الفيبيولار كولاترال ليجمنت بالتندون اوف بوبليتياس. هنا هتلاقي هنا ادي الكبسول اهو، فمش ماسك في الكبسول، مفصول عن الكبسول ومفصول عن الفيبيولار كولاترال ليجمنت بالتندون اوف بوبليتياس. يبقى التندون بتاعت البوبليتياس بتفصل اللاترال منسكس عن الكبسول وعن الفيبيولار كولاترال ليجمنت. معنى الكلام ده ان الميديال منسكس لايبل للانجري عن اللاترال منسكس لان هو مور فيكس. الحركه بتاعت المفصل ان شورت يبقى عندنا فليكشن اكستنشن ميديال ولاترال روتيشن. لو انا كنت جايبه بص كده هلاقي اول حركات موجوده عندنا اسمها فليكشن واكستنشن. يبقى عندي فليكشن واكستنشن، فليكشن وعكس اكستنشن. الاكستنشن هي عضله واحده بتعملها اسمها كوادريسبس فيمورس، والفليكشن كل العضلات اللي بتعدي من ورا الاس جي اس اللي هي السارتوريوس والجراسيلس والسيمي تندينوزس، ومعاهم السيمي ممبرنوسس، ومعاهم الجاستروكنيمياس، ومعاهم السولياس. عضلات كتير قوي بتعمل لي فليكشن، لكن الاكستنشن بتعمل عضله واحده اسمها كوادريسبس فيمورس مثلا. عندنا في روتيشن بيحصل اسمه ميديال ولاترال روتيشن بس ديورنج فليكشن، مش عايزكم تتلخبطوا. واحنا عاملين فليكشن ممكن اعمل ميديال ولاترال روتيشن. الميديال روتيشن تعمله الاس جي اس معاهم السيمي ممبرنوسس، لكن اللاترال روتيشن ما بتعملوش غير عضله واحده بس هي البايسبس فيمورس. الفليكشن الميديال ولاترال روتيشن ديورنج فليكشن، لان انا في نهايه الاكستنشن بتحصل باسيف موفمنت اسمها اللوكينج. اللوكينج دي هي عباره عن في نهايه الاكستنشن بتاعي بيحصل ميديال روتيشن اوف ذا فيمر. عشان افك اعمل لاترال روتيشن يسموها انلوكينج. الانلوكينج بقى اللي هي اللاترال روتيشن انلوكينج اللي بتعملها البوبليتياس، بس ده في نهايه الاكستنشن. يبقى ده الميديال لاترال روتيشن والواحد عامل فليكشن، ده في نهايه الاكستنشن. لوكينج ده باسيف ميكانيزم ميديال روتيشن اوف ذا فيمر. عشان افك اعمل لاترال روتيشن اوف ذا فيمر تعملها انلوكينج، تعملها عضله اسمها بوبليتياس. يبقى ده المفصل اللي بسميه ايه؟ اللي هو الني جوينت. عندنا بعد كده المفصل اللي اسمه الانكل جوينت ساينوفيال هنج. يبقى التايب بتاعه ساينوفيال هنج. الارتكيوليشن بتاعتي عظمتين التيبيا والفيبيولا. الفيبيولا ما كانتش بتدخل في صنع اللي هو الني جوينت، لكن هنا بتدخل في صنع الانكل جوينت. لو انا كنت جاي بحطها كده
طبعا زي ما انتم عارفين الهيد اوف ذا اللاترال ماليولس بتاعت الفيبولا واطيه شويه على الميديال ماليولس، والعظمه دي موجوده اسمها تيلس. ساعات يسموا المفصل ده تيلوكرولار جوينت. يبقى التيبيا والفيبيولا والتيلس. التيبيا اللور اند، اللور سيرفس بتاعت اللور اند، ومن التيبيا والفيبيولا عندي الانال سيرفيس وبوست ماليولاي وبوث ماليولاي، اللي هو ده وده بيعملوا ارتكليشن مع التيلس. upper surface التيلس اسمها تروكليا upper surface التيلس. لو كنت جاي ببص على المفصل ده هلاقي في عندي ليجامنتس. في ليجامنتس موجوده ميديال، في عندي ليجامنتس موجوده لاترال. ادي عظمه التيبيا اهي، ده سايد فيو، واجي عظمه التيلس، ودي عظمه النافيكيولار، واللي تحت دي اسمها كالكينياس. الاقي عندي ليجامنت موجود ناحيه الميديال كده، شكله زي ما يكون مثلث الشكل، هسميه دلتويد ليجامنت. بسميه دلتويد ليجامنت. يبقى ناحيه الميديال عندي ليجامنت اسمه دلتويد. لكن ناحيه اللاترال لو بنرسم عظمه الفيبيولا، ادي عظمه الفيبيولا، وادي عظمه التيلس، وادي الكالكينياس. الاقي في عندي 3 ليجامنت، anterior و posterior تيلوفيبيولار وكالكينيوفيبيولار. يبقى ناحيه اللاترال الاقي في عندي ليجامنت anterior و posterior تيلوفيبيولار وكالكينيوفيبيولار. يبقى anterior and posterior تيلو يعني من التيلس تيلوفيبيولار، وفي ليجامنت بين الفيبيولا والكالكينياس يبقى اسمه كالكينيو فيبيولار. يبقى 3 ليجامنت موجودين لاترال و1 ليجامنت موجود ميديال. يبقى دي الليجامنتس بتاعت الانكل جوينت. فترى ايه حركات الانكل جوينت؟ حركات الانكل جوينت اللي موجوده عندي دورسي وبلانتر فليكشن. خدوا بالكم الانفرشن والايفرشن بتحصل في مفصل تحت المفصل ده. يبقى الموفمنتس اللي موجوده عندي دورسي فليكشن، العضلات الموجوده في الانتيريور اسبكت بتاعت الليج دورسي فليكشن. يبقى الموصل بتاعت الانتيريور كومبارتمنت اوف ليج تبياليس بوست انتيريور اكسسوري سيرم لونجس اكسسوري لونجس برونيسترشن. وعندي بلانتر فليكشن، العضلات بتاعت اللاترال والبوستيريور كومبارتمنت اوف ذا ليج. اللاترال يبقى برونيس لونجس وبريفس، البوستيريور كل عضلات الليج الموجوده ورا جاستروكنيميس وسيلس وبلانتاريس وتبياليس بوستيريور وفليكسور سيرم لونجس وفليكسور لونجس كلهم بيعملوا بلانتر فليكشن اكسبت بوبليتيس. يبقى دي اسمها دورسي فليكشن وبلانتر فليكشن. يبقى دي اللي هي الجوينتس اللي هي عندنا. اخر جوينت موجود تحت التيرس اسمه سب تيرا جوينت ساينوفيال بلين، وبيسمح بحركه اسمها انفيرشن وايفرشن. انفيرشن وايفرشن، العضله اي عضله اسمها تبياليس بتعمل انفيرشن، واي عضله اسمها برونيس بتعمل ايفرشن. ثانك يو، نتقابل في لقاء